السلام عليكم. رجعنا لكم في هذه لا فيديو الثانيه ديال شيمي جينيرال اس 1 بالنسبه ل اس في تي او. وقفنا في المره الفايته، وقفنا في اخر حاجه كنا شفنا الموديل ديال رادرفورد ولي غولاسيون اللي فيه. في هاد لا فيديو غادي نبداو بالموديل الرابع اللي عندنا في هاد الشابتر، اللي هو موديل دو بور. Bohr a proposé un modèle dans lequel elle applique un système proton-électron, les lois de mécanique, et admet que la quantité de mouvement de l'électron في هذا الموديل ديال بورن كيمكننا من اننا نحسبوا لا كونتيتي دو موفمون ديال الالكترون اللي كيمشي بواحد الفيتاس في وكيدور بواحد ار على نوايو. يعني ام اللي كتكون لا كونتيتي زعما كونتيتي ديالو ولا ماس ديالو ام، عندنا ام فوا في فوا ار كتساوي لينا ان فوا اش على دو بي. اش هي لا كونستانت دو بلانك، ديجا شفناها. اللي ان خصها تكون كتنتمي لينا ان بلس، يعني خصها تكون عدد صحيح نسبي، عدد صحيح عفوا. هنا من هاد الغولاسيون هادي غادي نقدروا نحسبوا لو غايون ديال واحد الالكترون كيدور على هاد النواة او لهف هاد لاطوم كما قلنا. وكيفاش كنلقاو هاد الغايون هذا؟ غادي ننطلقوا من هاد الغولاسيون. عندنا دو غولاسيون غنبداو منهم. هاد ليكواسيون الاولى اللي يلاه خدمنا بها اللي كاينه في الموديل دو بور، وعندنا ليكواسيون عندنا واحد ليكواسيون اخرى اللي غادي نرجع نوريها لكم، وغادي نوريكم كيفاش كنبرهنوا على هاد الغولاسيون هادي. في الاخر كتخرج لنا ار كتساوي لنا هاد لا كونستانت دو بلانك h à la puissance 2 fois epsilon 0 fois n carré l 1 p fois m fois e à la puissance 2. عندنا عاوتاني لي كومبينيزون بين ليكواسيون زوج و خمسة اللي غنرجع تما نوريهم لكم ونبرهنو كيفاش غادي نوصلوا لهاد الانرجي ان اللي كتساوي لينا ناقص ام او اس 4 على، المهم هنا كاينه ناقص على 8 فوا ابسيلون 0 اس زوج فوا اش اس زوج فوا واحد على ان بويسونس 2. من هاد الغولاسيون هادي وهادي عندنا لي غولاسيون 5 و 6 مونطر كو كنبر هاد زوج لي غولاسيون كيعطيونا بلي ان لو رايون دو لوربيت et l'énergie du système dépend de n. يعني الغايون اي الشعاع فواحد لوربيت اللي قلنا ديجا بلي هي واحد ليسباس اللي كيتحرك فيها الالكترون، و الانرجي اولا الطاقه ديال هاد السيستيم كيتعلقوا لينا ب n. هنا غادي نخدموا مثلا هنا pour n égale à 1 l'état fondamental. في اي تمرين قالك خدامين في ليطا فوندامونتال، يعني راك انت خدام في ان كتساوي واحد. يعني فاش نقول لك ليطا فوندامونتال يعني راه في ان كتساوي واحد، يعني هاد الانرجي اللي قلنا ان كتساوي هاد المعادله كاملها كنوليو خدامين في ان كتساوي واحد. هاد ان في ليطا فوندامونتال كيكون عندنا الالكترون اي اون موفمون سور اون اوربيت ستاسيونير اللي كيكون الغايون ديالها ديجا هو كونستانت. تيكون خصك تكون عارفو اللي هو R1 كيساوي لينا A0 كتساوي لينا 0.529 لونغسترونغ. هاد لونغسترونغ كتساوي لنا 10 أس
10 أس ناقص 10 متر. يعني لينيرجي دو سيستيم كتولي عندنا انرجي في واحد كتساوي لينا ناقص 13.6 الكتروفولت، اللي كتساوي لينا ناقص 21.79 في 10 أس ناقص 19 جول، إلا بغينا نحولوها للجول. قالك بوغ ان كتساوي 2 3 4 وحنا غاديين بحال هكا، يعني لي هاد لي زيتا هادو كيتسموا دي زيتا اكسيتي. كتولي عندنا او ان كتساوي لينا ناقص 13.6 على ان دو الكتروفولت. عندنا en revenant à l'état fondamental initial زعما اليوغا عندنا غتولي عندنا هنايا فارياسيون ديال لينيرجي، غتولي عندنا دلتا او كتساوي لينا لينيرجي ان انيسيال نقصو منها لينيرجي في ان فينال، بحيث ان ان فينال كتكون كبر من ان انيسيال. يعني مثلا نمشي لينا من ليطا فوندامونتال واحد ليطا اكسيتي نيميرو دو، يعني كيكون عندنا هنايا اون ايميسيون دو لينيرجي. دونك كما قلنا عندنا اون ايميسيون دو انرجي اللي كتكون عندنا دلتا او كنحسبوها او لينيرجي في ليطا انيسيال موان لينيرجي في ليطا فينال، يعني منين نمشي من البلاصه اللي بدينا فيها حتى البلاصه اللي وقفنا فيها. دونك هي اللي غتعطينا هاد لا غولاسيون هادي. في هاد لا غولاسيون عندنا الا عوضنا لينيرجي في ليطا انيسيال و لينيرجي في ليطا فينال غادي تعطينا هاد الغولاسيون هادي. يعني غتكون عندنا دلتا او كتساوي لينا ام فوا او اس 4 على 8 ابسيلون 0 كاري فوا اش كاري عامل الواحد على ان فينال كاري موان واحد على ان انيسيال على بويسونس دو، اللي كتساوي لينا اش فواني اش هي لا كونستانت دو بلانك اللي كتساوي لنا في نفس الوقت اش فوا سي على لامدا. دونك غادي نجي باش نبرهنو على هاد باش نشوفو كيفاش توصلنا لهاد لي دو غولاسيون، هادي ديال الغايون وهادي ديال لينيرجي. هنا عندنا ار ان الغايون في واحد ليطا اولا في واحد لاكوش ان و لينيرجي في لاكوش ان. كما قلنا من قبل قلنا بلي عندنا لاطوم كتكون بحال شي مثلنا بواحد السيستيم بلانيتير، يعني بحال شي مجموعه شمسيه تكون نوايو هي الشمس ولي زيليكترون هما لي الكواكب الاخرى. دونك قلنا بلي الالكترون كتكون عنده واحد لا شارج نيجاتيف يعني شحنه سالبه، النوايو اللي فيها لي بروتون ولي نيوترون عندها واحد لا شارج بوزيتيف يعني موجبه. دونك كتكون واحد التجاذب بينها وبين الالكترون اللي كتسمى فورس داتراكسيون. هاد الفورس داتراكسيون كنمثلوها بهاد لا فورس اف 1. دونك باش يبقى الالكترون في واحد التوازن وما يقربش من سميتو كتكون عندنا واحد لا فورس اخرى اللي سميتها لا فورس دو سنتريفوج. هاد لا فورس دو سنتريفوج باش يبقى هاد الالكترون في التوازن خصها تكون كتساوي لينا لا فورس داتراكسيون، يعني خص يكون المجموع ديالهم كيساوي صفر. دونك غادي تكون عندنا اف 1 كتساوي لينا موان اف 2. دونك غادي نعوضو كل وحده بالتعبير ديالها. ديجا شفنا التعابير ديالهم من قبل. قلنا بلي هاد اف 1 كتساوي لنا موان او كاري على 4 بي ابسيلون 0 فوا واحد على ار كاري كتساوي لينا موان اف 2 هي ام فوا في كاري على ار. دونك غتمشي لينا موان مع موان غتبقى لينا او
على بويسونس 2 مقسوم على 4 بي إبسيلون 0 فوا 1 على إر، حيتاش غنختزلو 1 على إر هنايا مع 1 على إر هنايا، دونك متبقاش عندنا هنا مقسوم على إر ومتبقاش هنا كاري، غتبقى عندنا فوا 1 على إر كتساوي لنا إن فوا في كاري. دونك غادي ندوزو هاد التعبير لهاد الجهة باش تبقى لينا 1 على إر، يعني غادي ندير إم فوا في كاري مضروبة في 4 بي إبسيلون 0 اللي هي هادي مقسومة على أو أس جوج، اللي غيولي عندي هاد التعبير هذا، يعني هذا مقلوب ديال إغ وأنا بغيت إغ، يعني غندير مقلوب ديال هاد التعبير هذا، غتولي عندي إغ كتساوي أو كاري مقسومة على إم فوا في كاري فوا 4 بي إبسيلون 0 اللي هي هادي. دونك هنا لقينا لوغيون، دابا حنا بغينا ولكن هنا كاين عندنا التعبير ديال الفيتيس، هنا حنا ما بغيناش تكون عندنا لا فيتيس، دونك غنرجعوا للغولاسيون اللي شفنا في الموديل ديال بورن اللي كتقول لنا ان فوا في فوا ار كتساوي لنا ان فوا اش على 2 بي، غنخرجوا منها لا فيتيس اللي غادي تولي لنا فيتيس كتساوي ان فوا اش مقسومه على 2 بي فوا ام ار اللي هو هذا التعبير. غادي نجيو لهنا غادي نعوضوها في لوغيون، غتولي لنا فاش غادي نعوضو لا فيتيس بهاد التعبير اللي لقينا غتولي عندي بحال هاد الشكل هذا، تولي عندي او مقسومه على هاد التعبير هذا فوا الفيتيس كاري، ما تنساوش هاد كاري، فاش كنرفعو الزوج كتولي على هاد الشكل هذا. دونك هنا غادي تختزل ليا 4 بي مع 4 بي وغتبقى ليا بي وحده، حيت هنا عندي بي أس زوج، هنا ام مع ام وغتبقى ام وحده. دونك غتبقى ليا او أس جوج مقسومة على إبسيلون 0 فوا ان كاري فوا اش على بويسونس 2 مقسومة على بي، حيت غتمشي 4 بي مع 4 بي وغتبقى ليا بي وحده اللي هي هادي فوا ام، حيت غتمشي ام مع ام وغتبقى ام وحده، وغادي تبقى ليا ار على بويسونس 2. دونك هذا هو التعبير اللي غادي يولي عندي. دونك كيولي عندي هذا الشكل هذا اللي بغيت نحولو لهذا الشكل هذا. دونك عندنا ار كتساوي لينا غنعتبرو هذه هي ا وهذا التعبير هو بي وهذا هو سي، عندنا ا مقسومه على بي على سي. دونك باش نرجع لهذا الشكل هذا غندير ا على بي مضروبه في سي اللي غتولي عندي ابسيلون عفوا او أس جوج مقسومه مضروبه فوا بي فوا ام فوا ار كاري اللي هي هادي مقسومه على ابسيلون 0 فوا ان أس جوج فوا اش أس جوج اللي هو التعبير هذا. دونك هنايا بغيت غير ار، يعني بغيت غير ار في هاد الجهه، دونك غادي نضرب هادو هنايا في واحد وغنقسمهم على هذا، غادي تخرج ليا ار، غتخرج ليا ار ان كتساوي ان أس جوج فوا إبسيلون 0 فوا اش مقسومة على او أس جوج فوا ام فوا بي، يعني هاد التعبير هذا ملي كتكون الوحدة ديالو سوا بالمتر سوا بلونغسترونغ، هادي كتساوي لينا 10 أس ناقص 10 متر. عندنا هنايا لينيرجي توتال، ديجا عارفين بلي لينيرجي توتال كتساوي لينا لقينا التعبير من قبل كتساوي لينا ناقص او فوا ناقص او أس جوج على 8 بي إبسيلون 0 فوا 1 على ار. هنا بغينا حنايا لينيرجي ديال لاكوش في لاكوش ان، دونك هاد ار غنعوضها بار ان، غادي تولي عندي على هاد الشكل، حيت هنا عندي ار في المقام، دونك التعبير ديال ار هنا غادي تقلب، غتولي عندي لينيرجي في ان كتساوي لينا ناقص او أس جوج على 8 بي إبسيلون 0 فوا بي فوا او أس جوج فوا ام على ان أس جوج فوا إبسيلون 0 فوا اش. دونك هاد التعبير هذا اللي غنبسطوه باش يعطينا هاد التعبير،
كيفاش غادي نديرو؟ غادي نختزلو بي مع بي، إبسيلون فوا إبسيلون غتولي لنا إبسيلون أس جوج. المهم هنا نبداو من الفوق، أس جوج فوا أس جوج يعني أس 4 موان هنا منساوهاش فوا إم، يعني غيبقى لينا المقام هنايا يعني 8. هاد بي قلنا غتمشي مع هاد بي، غتبقى ليا 8 فوا إبسيلون زيرو فوا إبسيلون زيرو هي إبسيلون زيرو أس جوج فوا اش أس جوج فوا واحد على ان أس جوج. انا خليت هاد واحد على ان أس جوج هنايا بوحديتها على قبل باش نبينو حيتاش هادي كونستونت نبينو القيمه ديالها. دونك غتولي عندنا لينيرجي في ان كتساوي لنا ناقص 13.6 على ان أس جوج، يعني هادي كامله كتساوي لنا 13.6، يعني القيم اليونيتي ديالها هي الالكترون فولت. في حالات كنا بغينا نحسبو لا فيتيس ان فهاد الفيتيس فهاد لاكوش ان، عندنا هاد الغولاسيون اللي شفناها قبيله ديال ام في ار كتساوي لنا ان فوا اش على 2 بي. غاد خرجنا منها لا فيتيس ديجا قبيله لقيناها كتساوي ان فوا اش على 2 بي ام ار. هاد ار غنعوضها ب ار ان باش تعطيني في ان. فاش غادي نعوضها غتولي عندي لهاد الشكل هذا، غادي نبسطها. دونك غتولي عندي هاد اللي غتمشي هاد بي مع هاد بي، غتمشي هاد ام مع هاد ام، دونك غادي تبقى هاد ان غتختزل مع ان، غتبقى لي غير واحد على ان هنايا. هاد أس جوج غتطلع الفوق حيتاش مقسمين هادي على هادي على هادي. دونك غتولي عندي أس جوج مقسومه على 2 اش إبسيلون زيرو فوا واحد على ان. دونك كما قلنا عندنا ار ان كتساوي هاد التعبير هذا، كتكون سوا بالمتر سوا بلونغ سوا بلونغسترونغ، اللي يعطينا اللي قلنا كتساوي 10 أس ناقص 10 متر. ولكن لحد الان كل كاع هاد ليزيكواسيون اللي صايبنا كنا كنهضرو غير على الهيدروجين اللي عنده الكترون واحد. مي الا بغينا نهضرو على لي زاتوم الاخرين مثلا هيدروجينويد، غادي نهضرو بهاد الغولاسيون هادي عندنا فيها ار ان كتساوي ا زيرو فوا ان أس جوج على زد. هاد ا زيرو كنا شفنا قبيله قلنا هي لا كونستونت، هي كونستونت قلنا كتساوي 0.529. دونك هنا بالنسبه للانرجي حتى هي غتولي لنا مضروبه في زد أس جوج، حيتاش ماشي كاع لي زاتوم عندهم غير الكترون واحد، يعني غتولي عندنا موان ام فوا زد أس 2 فوا لا بويسونس 4 خليها 8 إبسيلون زيرو أس جوج فوا اش أس جوج فوا واحد على ان أس جوج. الا بغينا نحيدو هاد لا كونستونط غنديرو في ليطا في ان كتساوي واحد فوا زد أس جوج على ان أس جوج اللي كتساوي لينا 13.6 فوا زد أس جوج على ان أس جوج الكترون فولت. يعني كتبقى لنا على التعبير بصفة عامة. هنا في لا فيتاس في ان كتساوي لنا زد فوا أس جوج على 2 فوا اش فوا إبسيلون زيرو فوا واحد على ان. دونك هنا غادي نهضرو على واحد لا كونستونت، يعني غتولي عندنا في زيرو في ان كتساوي في زيرو فوا زد على ان اللي غادي تعطينا 2.19 في 10 أس 6 فوا زد على ان متر بار سكوند. يلا الله يسر الجميع.